بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 106 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم على آله وصحبه أجمعين. هنتكلم النهاردة عن حادثة محاولة قتل النبي صلى الله عليه وسلم أثناء فداء الأسرى اللي هم أسرى بدر. من الأحداث اللي وقعت بعد بدر أثناء فداء الأسرى محاولة قتل النبي عليه الصلاة والسلام، حصلت من الناس اللي كانت بتخطط لقتله من قبل بدر، لكن بدر أثارت الضغينة والبغض بزيادة. طبعا بعد اللي حصل كل واحد فيهم مات له حد من أهله، فكان عايزين ينتموا بأي طريقة. مين بقى اللي كان بيخطط من ضمن الناس اللي كانت بتخطط؟ عمير بن وهيب وصفوان بن أمية بن خلف. صفوان ده أبوه وأخوه اتقتلوا في بدر. فعمير ده بقى كان لقبه ايه؟ شيطان قريش، لانه كان بيخطط ويدبر كل البلاوي اللي كانت قريش متعرفش تعملها، هو اللي كان بيخططها وكان بيدبر لها. هو اللي راح بفرسه يوم بدر واستقصى وعرف ان عدد المسلمين حوالي 300 ينقصوا او يزيدوا. كمان ابنه اتأثر في بدر، وهو ده اللي ساعده على ان هو يحاول يروح يقتل النبي بحجة انه له اسير هناك عندهم. المهم انه هو وابنه اشتركوا في العداء طبعا قبل الهجرة على المسلمين، و ما وفرش جهد في انه يؤذي المسلمين، وما لم يألوا جهدا يعني في الأذى للمسلمين والمسلمين الأوائل في بداية الإسلام قبل الهجرة. كمان هو من الناس اللي اشتركوا في بدر ضد المسلمين مع كفار قريش. المهم انه في يوم عمير بن وهيب ده راح الكعبة ولقى صفوان بن أمية قاعد في الكعبة، وكان صفوان هو كمان كان في بدر وكان من الناجين اللي فروا، وشاف مصرع أبوه بنفسه يعني، وكان مصرعه والعياذ بالله سيء، وكان يعني اتنفخ واتردم بالحجارة، ما شالوهوش يعني، والعياذ بالله جثته أصبحت جيفة يعني. فالمهم إنه هو شاف ده. أنا بقول اللقطة دي ليه؟ علشان نعرف إنه أمية بن خلف ده اللي عمله في المسلمين واللي عمله في النبي عليه الصلاة والسلام ما راحش كده. ربنا سبحانه وتعالى في الدنيا وفي الآخرة لازم نشوف بعينينا. الناس اللي بتقول ربنا لا، ده الدنيا دي الحساب في الآخر بس، مفيش حساب في الدنيا. لا، في حساب في الدنيا. وأكبر دليل على كده الناس اللي اترمت في قليب بدر. طيب، المهم ان هو راح لصفوان ده وقعد يتكلم معاه عن المصيبة اللي حصلت في غزوة بدر، لأن أبو صفوان زي ما قلنا اتقتل، وأخوه وعمير ابنه اتأثر. فصفوان بن أمية بيقول والله ما في العيش في الحياة يعني خير بعدهم. فعمير قال له فعلا صدقت، أنا لو ما كانش عليا دين لازم أديه، وعندي عيال أخاف عليهم من الضياع، كنت ركبت ورحت لمحمد وقتلته. فإن لي عنده أسير أتحجج بيه، يعني أنا عندي لي أسير عندهم، ممكن أروح أقول أنا عايز الأسير بتاعي وأروح أموت محمد في غيلة من أصحابه، يعني في بغتة يعني من أصحابه أو في غفلة منهم، وأتحجج إن أنا ليا عايزة أقابل محمد عشان الأسير بتاعي. فصفوان طبعا ما صدق، قال له أنا صفوان بن أمية، يعني أنت عارف أنا مين، أنا على دينك وأنت على ديني، وأنا صاحب كلمة، وأنا كلمتي واحدة، وأنا صفوان بن أمية يعني كده يعني، والعياذ بالله من أنا دي بتاعتهم. فأنا إن كان على دينك أنا هقضي عنك، وإذا كان عيالك فهم عيالي، واسيهم ما بقى، يعني أنت لو رحت اتقتلت أنا هشيل ولادك وحواسيهم ومش هخليهم عايزين حاجة، ونفقتهم عليا، فانت روح اعمل اللي انت قلته، فروح اقتل يعني محمد. فقال له طيب خلاص ما تقولش لحد، والموضوع محتاج كتمان، فما تقولش لاي مخلوق، واستعين يعني استعين على قضاء الحاجة بتاعته دي بالكتمان. ودي المفروض ان هما كانوا كده، السفهاء الكفار كانوا بيستعينوا على قضاء حوائجهم بالكتمان.
وبعد كده النبي عليه الصلاة والسلام أمر الصحابة وقال لهم استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. يعني ده منهج، ده منهج، برغم انهم كانوا سفهاء وكانوا ما عندهمش عقول، انما هم كانوا لهم بعض ال القواعد الجيدة في حياتهم يعني. فالمفروض ان الحاجات اللي احنا نحس ان فيها هنقضي حاجة، المفروض ان الطبيعي جدا ان احنا نستعين على القضاء بالكتمان، عشان الناس اللي بتزعل من بعضها تقول ما قلتوليش وما قالوليش والحاجات اللي احنا بنشوفها دي. المهم فقال له اكتم عليا الامر، فقال له كتمت او فعلت، وتعهد عند الكعبه انه محدش يعرف بالحديث ده ابدا غيرهم هما الاثنين فقط، مفيش مخلوق. حتى هو لما راح عمير بيته ما قالش لحد في بيته، محدش من اهله ولا زوجته ولا اولاده يعرفوا هو رايح فين ولا جاي منين. هو جهز حاجته وسيفه وسم السيف بتاعه وسمه شحذه، يعني خلاه مسنون زي ما بنسن السكين، وسمه يعني غرقه بالسم، عشان حتى لو هو ما عرفش يقتل، ان لو جرح يموت خلاص بعد كام يوم يموت على ما السم يمشي في الجسم. فهو مجهز نفسه وخد البغلة بتاعته او الراكبة بتاعته دبته دي ومشي بدون ما يعرف حد من اهله هو رايح فين ولا رايح يعمل ايه. وراح وصل للمدينة، حط الراحلة بتاعته على باب المسجد، الدبة بتاعته دي، وهو شايل سيفه. فمين شافه؟ سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. وهو سيدنا عمر معروف بفراسته، كان عنده فراسة قوية جدا، بيعرف البني آدم فراسة المؤمن. الرسول عليه الصلاة والسلام قال إيه؟ اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله، ربنا منور له بصيرته. فعمر بص كده لعمير وقال له إيه؟ انت جاينا ليه؟ هو الأول سيدنا عمر قال للي حواليه إيه؟ هذا شيطان قريش والله ما جاء إلا للشر. فقالوا له إيه؟ ردوا الصحابة قالوا له ده له أسير، فأكيد جاي ياخد أسير بتاعه يعني. فسيدنا عمر قال لهم لا والله ما لهذا قدم، هو مش جاي عشان الأسير، هو جاي لشر. وبعدين دخل سيدنا عمر يقول لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام إن عمير موجود وعايز يدخل له. كمل الحلقة الجاية بإذن الله.